نواصل حوارنا مع ضيفينا الأستاذ محمد عبد الله والأستاذ وائل عنبة، الخبراء في المجال الاقتصادي، ونستمر عن الحوار حول أول انتخابات لأول اتحاد مصري للأوراق المالية. أستاذ محمد، لو أنت حضرتك بالتأكيد عندكم رؤية لشكل الاتحاد هيكون إزاي؟ هل في لجان هتكون موجودة؟ قول لنا يعني إيه أفكاركم؟ أكيد ده سؤال الحقيقة مهم جدا، ويعني هحاول ان انا اتناوله من ناحيتين. الناحية الأولانية هو في لجان اوريدي، في لجنة بحكم القرار مجلس إدارة الهيئة اوريدي بيتكلم على لجنة اللي هي هتشوف، ممكن نسميها لجنة استشارية، لجنة قانونية أو استشارات قانونية، اللي هي هتقعد مع الشركات اللي عندها مشاكل قبل ما ان هي تقعد مع الهيئة، تحاول ان هي تحل الامور بطرق ودية مناسبة. وده طبعا مع الوقت ومع يعني اثبات كفاءة الاتحاد، كل الحاجات دي ممكن تتوسع، يعني قابلة ان هي تزيد لو عرفت. وانا من هذا يعني ان شاء الله باذن الله، ودي نقطة مهمة جدا برضو، ان احنا بالنسبة لي انا وبالنسبة للاستاذ وائل، انت عارف احنا نازلين في قائمة واحدة. انا يعني بنتهز هذه الفرصه وبطالب هيئه الرقابه الماليه بفتح صفحه جديده ان شاء الله، اذا ربنا وفق واحنا او غيرنا كان موجود، ان احنا يعني نحاول ان احنا الاتحاد يكون في اغلب اموره مكمل للهيئه. هو طبعا مش هيبقى في كل اموره مكمل للهيئه، بحكم ان هو اصلا اتولد للدفاع عن العاملين في السوق، لكن في امور زي مثلا حاجات زي كده احنا ممكن نشيل عبء كبير من عليهم لو في بعض المشاكل اللي احنا قدرنا ان احنا نحلها قبل ما المشاكل دي تكبر. اللجان التانية يعني طبعا مهمة جدا، لجان تطوير التعليم والتمرين العاملين، لجنة للإعلام، ولجنة للترويج. والترويج ده يعني مهم جدا، مش بس للترويج للبورصة، لا انا بتكلم كمان ترويج البورصة لشركات خاصة. احنا في نجاحات كتيرة جدا حصلت في طروحات خاصة الفترة الأخيرة ديت، والحقيقة يعني المفروض يعني الوظيفة الأهم للبورصة هي ترويج البورصة للشركات، ان هي وبرضو في نقطة ان احنا كان زمان القانون بيسمح للشركات او بيدي للشركات تخفيض ضريبي لما بتكون مسجلة في البورصة. النهاردة ما فيش اي ميزة للشركات ان هي مسجلة في البورصة، فده نقطة مهمة جدا عايزين نتبحثها ان شاء الله. النقطة الثانية اللي هي الناحية المالية للصندوق، لان طبعا الصندوق عشان يبقى قوي لازم يكون له يعني ناحية مالية قوية، وإلا أي حاجة في الدنيا النهاردة محتاجة يعني قوة مالية. فأنا أفضل أن الأستاذ وائل يتكلم عنها، لأن هو كان عنده فكرة الحقيقة كويسة جدا. تمويل الاتحاد جميل قوي. طب السؤال، هنتكلم عن تمويل الاتحاد، وأنت شايف أن ممكن يكون له دور مؤثر في سوق المال المصري؟ بالنسبة للتمويل، هو موارد الاتحاد هتبقى من اشتراكات الأعضاء. احنا إجمالي الأعضاء 600، هنفترض اللي هيدفع الاشتراك واللي هيشترك 300، ف 10000 جنيه يعني حوالي 3 مليون. لكن في فكرة تانية أنا فكرت فيها، طالما احنا بنقول المنظومة كلها بتخدم واحد اللي هو المستثمر، طب ما أنا أحاول أدخل المستثمر معايا في الاتحاد. أقدر إن أنا أدخل الأفراد. احنا بنتوقع خلال السنة الجاية واللي بعديها مع لجوء الدولة لتنفيذ برنامج بقى الطروحات، وتبدأ تبيع بنك القاهرة، وتبدأ تفكر بعد كده في طروحات أخرى، يبدأ يخش مستثمرين جدد إلى السوق، زي ما حصل في 2005 لما طرحت المصرية للاتصالات، اتكود أكتر من 1,000,000 مستثمر في السنة دي 2005. فلو احنا نجحنا في ان احنا نروج صح للاكتتابات، هيخش لنا مش أقل من 1,000,000 مستثمر. لو أنا دخلت 1,000,000 مستثمر دول جوه الاتحاد باشتراك رمزي 100 جنيه في السنة، يعني 10 جنيه في الشهر وأقل 9 جنيه في الشهر تقريبا، يعني يدخل لي 100 مليون جنيه في السنة موارد للاتحاد. لو 1,000,000 مستثمر في 100 جنيه يعني 100 مليون جنيه موارد للاتحاد، أقدر إن أنا استخدمها في تطوير المنظومة نفسها، إن أنا أقدر حتى أعمل دعاية وإعلان أكتر، أقدر إن أنا أعمل حملات ترويجية للبورصة المصرية بره مصر بشكل مكثف. نعم. وده اللي هيجيب لي مستثمر جديد سواء عربي او اجنبي. فدي فكره ان انا ازاي اعظم من موارد الاتحاد غير الاشتراكات اللي هي حاليه، يبقى ان انا ادخل الافراد باشتراك رمزي 9 جنيه في الشهر، يعني يعمل لي 100 جنيه في السنه تقريبا.
طيب ما هو ادخال الافراد فبيستلزم لازم حضراتكم كاتحاد ما ان شاء الله لازم تقدموا الخدمات لهذا المشترك. يعني لازم يحسها. هل ممكن ان يكون في رؤيتكم تبني مشاكل صغار المساهمين اللي بنسمع عنها حاليا، زي المشكله الاخيره مثلا في امريكانا، زي مشكله احنا هيبقى لنا دور فاعل معاهم قبل الهيئه، يعني هيبقى لنا دور قوي معاهم قصاد الهيئه، ولكن في حاجه هتخدم المستثمر بشكل غير مباشر. الترويج الجيد للبورصه هيدخل مستثمرين جدد، وبالتالي هيعظم من حجم التعامل، هيعظم من قيم الاسهم، فبالتالي هنشوف اتجاه صاعد في السوق يقدر ان حتى المستثمر الفرد يستفيد من الاتجاه الصاعد ده في استثماراته داخل السوق. تمام. هو الحقيقه برضو احنا لما بنتكلم عن المستثمر لازم نحدد ان في نوعين من المستثمرين. طبعا الاستاذ وائل كان بيتكلم اكتر كلامه على المستثمر الفرد. برضو بالنسبه للمستثمرين الشركات برضو هنشوف افاده ليهم. برضو كان في برضو فكره النهارده طلعت في المؤتمر ان ممكن الشركات المصدره نفسها ان احنا نطلب منها ان هي، وعلى فكره انا اعتقد القانون كان سامح بتبرعات، مش كده؟ القانون سامح بالتبرعات. المهم ان احنا هنشوف الطرق المناسبه ان الاتحاد ده يعني اهم حاجه فيه العامل المادي علشان في الاول يعني كبدايه علشان يقدر يبقى مستقل. دي تكمله لان هو يبقى مستقل بنفسه. هو حاليا مثلا مقره في الهيئه، والهيئه مشكوره كتر خيرها عملت اللي عليها، انما انا يعني ما فيش سبب ان انا حتى يعني الشكل ما يديش الصوره المطلوبه. بعد كده احنا بنرجع نقول هو ليه ما فيش ثقه في الاتحاد؟ لا، ما هو النهارده لازم يبقى الثقه، يبقى واضح ان الاتحاد ده فعلا قوي. جميل. طيب استاذ محمد، لو يعني بعيدا عن الاتحاد وانتخابات الاتحاد، يمكن حاليا في مصر احنا كلنا قاعدين كمصريين عاديين بسطاء يعني مش متخصصين، قاعدين بنبص على الدولار. الدولار طبعا سؤال تحديدا عشان ايه الجزء الثاني هيخش فيه وائل بقى يقول لنا بقى، هو دايما هو ايه صاحب سبق معانا. طبعا. بس الدولار احنا بقى لنا فتره بنشوفه الحمد لله، او الجنيه بيعلى امام الدولار. توقعاتك خلال الفتره الجايه؟ الحقيقه النقطه دي يمكن النقطه الوحيده الخلافيه اللي بيني وبين الاستاذ وائل. يعني غير كده مفيش خلافات الحمد لله. دي النقطه الوحيده اللي مختلفين فيها شويه. هو طبعا والاستاذ وائل طبعا هو صح، بقى له دلوقتي اكتر من سنه زي ما حضرتك تفضلت. وكان في وقت ما كانش حد خالص يتوقع ان هو الدولار فعلا ينزل يعني. لكن الاحداث الجديده اللي حصلت في السوق وموضوع الكورونا والكلام ده وتاثيره على السياحه وتاثيره على الاقتصاد، طبعا ده يعني شايف ان هو غير يعني بقى الترند بدل ما هو هابط الجنيه بيعلى فيبتدي الدولار يعلى شويه. ولا انت ايه شايف؟ هو البنك المركزي كمان عندنا الحقيقه محترف جدا واثبت احترافه في الفتره الاخيره. ف يعني هياخد بيسموها ميجرمنتس، او هياخد يعني اللي يخليه يبقى مطمئن او جاهز لاسوأ الاحوال. نعم. فاعتقد ان الفتره القصيره القادمه ويعني ان شاء الله اعتقد لا يعني ممكن يبقى في ثبات او يمكن كمان صعود شويه في الدولار. استاذ وائل، هو طبيعي ان الدولار يرتفع بعد الانخفاض الكبير اللي حصل. احنا كنا مع حضرتك يناير السنه اللي فاتت كان ب 17.80، وقبلها ب3 شهور ما كنا في ديسمبر كنا في قناه اخرى مع حضرتك برضو، وقلنا كان ساعتها ب 18 وشويه ان مستهدف الدولار 16 جنيه ثم 13 جنيه بالظبط. وانا ما زال مستهدفي هو، ولكن لما بياخد مشوار هابط كبير وسريع لابد بيبقى له رد فعل صعود مره اخرى بغض النظر عن الاسباب. جات له بقى الاسباب كورونا، جات اسباب زي بالظبط تصحيح السوق العالمي 30,000 نقطه كلنا بنقول هيصحح، فجات له سبب يصحح عليه. لذلك انا بقول الدولار هيرتفع تاني، ولكن ارتفاع مؤقت وما اعتقدش يوصل حتى 16 جنيه وبعدين يعاود تاني الانخفاض، وما زال رايي ان هو السنه الجايه هنشوف عند ال 13 جنيه، وده توقعي من السنه اللي فاتت. جميل. يعني ممكن رغم الاحداث اللي احنا عايشينها والتباطؤ التجاري اللي موجود والاسعار البترول لان هو اللي بيحصل في حركه الدولار تصحيح سعري لارتفاعه المبالغ فيه من 13 جنيه ل 18 ونص بعد التعويم. احنا اول يوم في التعويم سعروا البنك المركزي ب 13 جنيه و40 قرش على الشاشات بالظبط، والصندوق النقدي نزل تقرير يوميها بعد التعويم انه بيتوقع ان هو 13 جنيه. تمام. حصلت مضاربه وصلته ل 18 ونص و19،
فاللي بيحصل دلوقتي هو تصحيح سعري للمضاربه دي. بس التصحيح السعري بياخد فتره طول طويله شويه. اه طب بالمره بقى سعر الفايده توجهاته الفتره الجايه ايه يا استاذ محمد انت شايف؟ يعني هي برضو تثبيت ولا الخفض ولا يعني هي برضو يعني ليها علاقه برضو بالفكر في للبنك المركزي الفتره اللي جايه والحفاظ على برضو يعني الاستثمارات اللي بتيجي من بره عليه، فبرضو هي ليها علاقه برضو بالدولار بطريقه نعم. غير مباشره. يعني هياخد سياسه تحوطيه كبيره شويه. انت وجهه نظرك؟ اعتقد كده. استاذ وائل. وانا بقول يجب ان هو يخفض الفايده. ما زلنا من اعلى اسعار الفايده في العالم. الفايده الزوجيه دي بطبيعتها فايده عاليه قوي، ال 12 وال 13% دي من اعلى 10 دول في العالم. لازم ترجع الفايده تبقى فايده فرديه. نعم. طب عشان اطمن لموقفي لما اجي احرك سعر الفايده، الفلوس اللي عندي هتخرج ولا هتدخل؟ هشوف الاسواق اللي حواليا والاسواق المنافسه. على راسها تركيا باعتبارها سوق ناشئ. احنا عندنا هنا في استقرار سياسي، في استقرار في سعر الصرف. فاذا ده عاملين يميزوا ان يجي لك الفلوس في الاستثمار في اذون الخزانه والسندات. تركيا ما فيهاش استقرار في سعر الصرف وما فيهاش استقرار سياسي، فعندها ذبذبه عاليه. نعم. فانا بقول ان لسه البنك المركزي معاه مساحه، خصوصا الفايده الحقيقيه اللي هي الفرق بين التضخم وسعر الفايده حوالي 5%. التضخم دلوقتي حوالي 7 والفايده تقريبا حوالي 12، يعني في فرق 5% ما بين التضخم وسعر الفايده، وده يدي مساحه للبنك المركزي انه يتحرك بدون خوف، انه ينزل بسعر الفايده جميل. لغايه الرقم الفردي زي ما بقول لحضرتك. طيب استاذ محمد، لما فكرتوا ان انتوا او حضرتك في الاول كنت يعني يمكن من اوائل الناس اللي طرحوا فكره ان هو يترشح في الاتحاد ليه؟ يعني ايه الاسباب اللي خلتكم، ايه اللي شايفينه في السوق ممكن من خلال الاتحاد تساهموا فيه ان هو شوف حضرتك انا يعني يظبط الاحوال شوية. انا هقول لحضرتك على حاجه. انا الحقيقه يعني من اوائل الناس اللي اشتغلت في السوق ده. يعني انا الرقم بتاعي كمنفذ اعتقد رقم 41 او حاجه زي كده. والبورصه طبعا زي ما حضرتك عارف يعني قديمه جدا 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 يعني. ف الحقيقه الكلام ده كان في التسعينات وكنت ساعتها يعني كانت الشركات عدد الشركات قليله جدا، ومع ذلك كان السوق متقدم جدا عن الوضع اللي احنا فيه، ولدرجه حتى ان كان في شركات كتير اجنبيه كانت بتستثمر في شركات السمسره وبتستثمر في شركات اداره المحافظ والى اخره، اسامي عديده يعني ING بيرنجز وفليمنز وخلافه. وانا كنت يعني شرفت ان انا كنت بشارك في شركات سمسره، يعني شاركت في اكتر من واحده ووصلت ان هي في الاخر تم شرائها من شركات اجنبيه يعني. ف الفتره الاخيره احنا يعني انا مثلا في موضوع انه التدخلات من الهيئه والرقابه ما كانش في داعي ان احنا يعني ننتظر كل ده. يعني واضح جدا من اول لحظه لما اتقال كلام، يعني زي ما انا مثلا في الطب مثلا اقول كلام علمي يخلي الناس تموت. يعني لما اقول انا تقييم والغاء عمليات، خلاص هو المستثمر الاجنبي هيمشي. الفكره نفسها وقدت، انتهت يعني. خلاص انتهت. لو هو ده الفكر بتاع الناس اللي بتدير القصه، يبقى انت مش عايز بورصه بقى، او انت يعني انت قررت ان انت مش عايز بورصه. فاللي خلى الناس انها تقول لك لا اصل ده ما اعرفش اسباب تانية ان البورصه بتنخفض والكلام ده كله، ان الناس اللي موجوده حاليا ما بقتش على المستوى المطلوب، وده طبعا لاسباب عديده. المشاكل اللي حصلت في السوق في الفتره الاخيره، وانا يعني كان ليا يعني ان انا دخلت فيها، وحضرتك برضو كنت فاكر يعني مثلا قانون زي استقلاليه الهيئه وخلافه اللي احنا تحصين ومش عارف والتحصين والكلام ده كله، خلاني احس ان انا يعني محتاج ان افكر جديا في موضوع. لما جت الفرصه بتاعت الاتحاد وده اول اتحاد وبقوه القانون، فحسيت كمان ب يعني ادبيا ان انا مطالب ان انا اساعد في هذا الموضوع. طيب استاذ وائل، يعني انت شايف يعني الواحد يعني لما يجي بيتكلم محتاجين طروحات جديده، محتاجين ضخ دماء جديده في السوق ومش عارف، هل الوقت مناسب او التركيبه الحاليه او الصوره الكامله اللي حضرتك شايفها هنقول نطالب بطروحات جديده في الاوضاع دي؟ في عرض بيجيب طلب وفي عرض ما بيجيبش طلب. يعني الطروحات لو بسعر كويس في مجال جديد وجذاب
يعني اعتقد هيبقى هذا هو العرض اللي هيخلق طلب. نعم. وده زي ما قلت لحضرتك شفناه في 2005 لما الدولة طرحت لمصرية اتصالات وسنترير واموك، كان عرض خلق طلب. علمت الناس بورصه ايه ولفتت نظر الراي العام كله للبورصه. بس ليها شرطين. تمام. الشرط الاول التسعير، يعني السعر الطرح ده يبقى جذاب رخيص. نعم. لازم اكسب الناس عشان تجيلي. الشرط الثاني انه يبقى قطاع مرغوب فيه. بنك القاهرة قطاع مرغوب فيه بشكل كبير، في تهافت من البنوك العالمية انها تقدم على رخص جوه مصر، وطبعا البنك المركزي واقف ترخيص البنوك. نعم. فده ممكن يكون هو العرض اللي هيوجد طلب. لكن الطروحات الحكومية اللي عايزة تنفذها من خلال الشركات اللي موجودة اوريدي في البورصة، ده لن يفيد ولن يقدم. يعني انت شايف حضرتك تأجيل الطروحات للشركات المقيدة ولها أسهم في البورصة ده في تتأجل، ولكن احنا عايزين محتاجات منتج جديد يكون جاي يعني ايه؟ ده غير تأجيلها. لازم إلغاء القرار بتاع مجلس الوزراء ان يكون الطرح بمتوسط سعر آخر شهر. هذا القرار خطأ. النهارده لما بقى عارف ان مصر الجديدة هتنطرح وانا مستثمر ارغب في شرائها، من السهل جدا ان انا اضارب على هبوطها وانزلها لمدة شهر فسعرها يقل، وبالتالي لما اقدم السعر اللي انا عايز اشتري بيه هيبقى متوسط الشهر السابق على العرض. تمام. فبالتالي هقدم عرض قليل. فلذلك لازم يتلغى هذا القرار. هذا القرار خطأ. نعم. قرار ان انا ابيع طرح بمتوسط تداول اخر شهر ده خطأ. لازم ان انا ابص للقيم الاخرى لهذه الاصول. نعم. اللي انا ببيعها غير تسعير السوق. جميل. طيب اخيرا سؤال مشترك، كيف يمكن إعادة الثقة لسوق المال المصري؟ تمام. هي الحقيقة يعني هي ما هياش حاجة واحدة تتعمل، هي منظومة كاملة تبدأ من يعني أعلى مراكز في الدولة الإعلان صراحة عن الاهتمام بالبورصة المصرية، ثم برضو يعني تغيير الفكر اللي موجود حاليا، وبرضو بأصمم على موضوع انه هيئة سوق المال ترجع تاني، لانه فعلا زي ما الاستاذ وائل اشار ان هي من ساعة ما هيئة الرقابة بقت جمعت، وطبعا بقى شيء صعب جدا ان اي حد يعني منطقيا حتى ان انت تدير الثلاث جهات ديت، فوجود حد النهارده يبقى رئيس لهيئة سوق المال حتى تحت الرئيس الموجود للرقابه الماليه كلها، ده احنا برضو بنطالب بيه. يعني انت شايف حضرتك نعيد الثقه باعاده الهيكله مره ثانيه لسوق المال يعني؟ لازم هيئه سوق المال. وبعدين احنا لو جبنا بمنتهى البساطه يعني من تاريخ ما حصل هذا الموضوع ونشوف التاثير عليه على وبعدين اوقات يبقوا مهتمين اكتر ومركزين اكتر في البورصه، اوقات يبقوا مركزين اكتر في التامين. لازم يكون لكل واحده فيهم واحد ما هواش مجرد يعني ان هو واخد تايتل او لقب، لا يكون عنده الحريه الكامله ان هو كرئيس هيئه سوق المال زي ما كان زمان. لو كان يعني ده احنا بنطالب بيه من اجل سوق المال، لانه طبعا يعني كان حل مشاكل كتيره جدا يعني الحقيقه. تمام. يعني انت شايف ان احنا لازم الفصل زي ما نادى الاستاذ وائل. ده طيب. يعني 100%. شكرا استاذ محمد عبد الله. الله يخليك. شكرا جزيلا. لو احنا حسينا ان البورصه في بؤره اهتمام الدوله هتعود الثقه، وعشان نحس ان البورصه في بؤره اهتمام الدوله والدوله عايزه تطرح فيها برنامج طروحات واسهم جيش وقوات مسلحه وكده، تمام، انا بدعو الرئيس السيسي لافتتاح احدى جلسات السوق. جميل. احدى جلسات البورصه ده يمكن اكبر رساله لعوده الثقه في يوم واحد، مش تمام. هتحتاج لاجراءات كبيره. تمام. يوم واحد. فاحنا من خلال منبركم هنا بندعو الرئيس عبد الفتاح السيسي لافتتاح احدى جلسات البورصه ليبرهن للعالم اجمع ان البورصه المصريه في بؤره اهتمام الدوله. شكرا استاذ وائل عنبه. شكرا. شكرا استاذ محمد عبد الله. اشكرك. اعزائي المشاهدين، كده انتهت حلقتنا. بشكر ضيوفي الاستاذ محمد عبد الله رئيس كل دول بانكرز الشرق الاوسط ومصر، والاستاذ وائل عنبه رئيس شركه اوائل الاستشارات الماليه. اشكركم يا فندم، موفقين ان شاء الله، ونراكم في الاتحاد الاوراق الماليه باذن الله. واعزائي المشاهدين، بالامل التقينا والامل نلتقي ان شاء الله الاثنين الجاي حلقه جديده وبرنامج انا الوطن. تصبحوا على خير.
العالمين.